افريقيا، ولا كما كنت تقول انت من قبل ما كانش عندنا منتخب اللي يقدر يروح بعيد؟ هاد les joueurs لعبوا contre la Guinée، match amical في 5 juillet، شحال خديت؟ 2-0. يعطيك الصحة. يعني انت ماكش ماشي المشكل في اللاعبين؟ انا ما يهمنيش، انا نقول لك حاجه، والله ما يهمني، même coupe du monde ان شاء الله، نتمنى يتكاليفياو la coupe du monde، نتمنى يا سيدي نربحوا زامبيا aller-retour ونزيدوا الكاميرون نجدوا ونتكاليفياو. انا هذيك ما تهمنيش، انا تهمني الشباب الجزائري، le football algérien، notre jeunesse اللي راهي راهو صاير اللي العقل راح، رضوان، راح العقل هذا راح. صح. هذه اللي تهمني انا. autrement هذا نخمم انا على نيجيريا، نخمم على coupe du monde، ما تهمنيش انا. ماشي هذا هو الصح. لا. الصح هو اصلاح ما الكره. تهمناش كمسؤولين، pas officiellement حنايا، parce qu'on est responsable، parce qu'on est ancien joueur ورانا نتكلموا على الرياضه، عندنا part de responsabilité للناس اللي عندهم part de responsabilité، الناس اللي ما يتكلموش وما يقولوش. عند من عندهم part de vis-à-vis de leur conscience، وغدوه يوم القيامة تحاسب، لان الشباب اللي راهو يروح للكيف، la drogue والحوايج اللي ما يحبهمش ربي، وال jeune مسكين il est détruit. لان علاه؟ ال jeune هذاك يتمنى يلعب بالون كاش ما يتصوفا، واللي باش يتصوفا لازم يصير مسؤولين au niveau des clubs، déjà au niveau des quartiers، اللي يوريونتيوه vers le club، وال club هذاك يكاناليزي الولد ويبدا يطلع وعنده امل غدوه هو كان يلعب coupe du monde ويهضروا عليه اللي جايين في الهداف. ومن بعد هادو les jeunes هادو يجوزوا à côté ويعرفوا يلعبوا، parce que باباه كيما كانوا الناس يشوفوا التلفزيون راكدين في الارض وبالتليفون صغير فقير، والاخر اللي يجيب ال quatre-quatre وعنده معرفة ويقول له ماركي له وليدو، شبيك نصيبوه هذا. C'est malheureux, mais c'est vrai. Et ça existe depuis des années. انا اللي عارفه. C'est malheureux.